عودة لمتابعة ال prime ما قبل الأخير يلي منودع بنهايته آخر طالبين معنا قبل السهرة النهائية. وهلأ منكمل مع نصيف اللي دايب على الغياب. انت وانا يا ريت عنا كوخ مخبى بفي الحمر والكين، وما يكون عنا كهربا ولا جوخ، ونعيش ما يعرف حدا فينا. انت وانا يا ريت عنا كوخ مخبى بفي الحور والكينا، وما يكون عنا كهربا ولا جوخ، ونعيش ما يعرف حدا كتبنا عغيابك كتبنا مش طيحان. السما، يا طل علينا مشوار، يا مولا كتبنا، يا طل علينا مشوار، دخيل الله كاتبنا. Wow، برافو لنصيف. نصيف داب من الاشتياق للأهل وللأصحاب وذوب المعجبات بصوته. شكرا للفرقة الموسيقية وللأستاذ ميشيل فاضل على مرافقتهم للطلاب بال prime. رولا، في إحساس اليوم إن ب prime نهائي، عندك هالشعور؟ أنا اليوم ما في بعد اللي عم شوفه هلا ما بقى عندي شيء أقوله صراحة، بس بدي أطلع على أنا من الأسبوع الماضي قلت إنه أنا أكثر وحدة ما بتحمل إنه البرنامج يخلص يمكن، بس خلينا نطلع على الشغلة الإيجابية، إنه الأسبوع الجاي في حدا رح يربح، وإن شاء الله يكونوا بيستاهل اللي بيربح واللي اشتغلوا كلهم هالأربع شهور والكل رح يوصلوا أكيد رح يستاهلوا. بدي أطلع على يمين، ما فيني أطلع على عاطلة. شكرا رولا. وهلا رح ندخل على الكواليس ونشوف شو بيصير كل أسبوع. أنا وصلت بلشر كدو. ايه ما عندي مشكل، لا ما في وقت، كيف يعني؟ لا وين البنات؟ ليال دلال لدوامة قد green tea على مكتبي ولا الك ينسون حب بشرفكم ولو كيف يعني؟ ايه بهيدي بهيدكم عم شو؟ وسعوا له قرقه، شو سكر وزن التونسية عندك؟ إيه نزلوها 3 كيلو، نزلوا لي التونسية من السقف هالجمعة، شو مبسوطة بكرشة؟ نسبة المشاهدين شو سكرت عندك؟ إيه لكن يلا التلاميذ كلهم مايويات ونزلوا لي هون على ال pool، خلوني نعم شو هن والمشاهدين، برافو عليك. هيدا لمين؟ لبدرية. بدرية؟ طاولة ولا اقول لك اعطيها رحمه قصره شيلي من فوق. رابع طابلو لا مش عاجبني، لا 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 كثير فقير كثير فقير، بدي شي ريش، نزلوا له ريش بس مش بتمه، احكوا معي التافت قد ما كادو top five كاميون موز مرشي 7 للتلاميذ، 4 للبيت و2 لإلك. لا لا بدي glamour، بدي glamour، ردوا ابعتوا عن اختيارك. هيدا ريبورتاج بدي émotion فيه، جيبوا له اهله، ايه، وتيكتين لاولاد عمه، اهلها كمان، ايه طيب جيبوا، اصحابها، ايه لا جيبوا كاميون بالبر، كيف يعني؟ شركتي عم تدفع، لا هي نزل نار وبنازل ما بتقطع، ما بتقطع بدي اقطع. نومينيلا شو عملتوا فيها نومينيلا؟ كل سنة بتقدم مرتين، كل prime بتجي، file نومينيلا، file نومينيلا. معقولة صورتها هيدي؟ Sorry واصلة مأخرة. Hi. شباب وصبايا في شيء بدي اقول لكم اياه. خلصت ال saison ورح تروحوا كل واحد على ال maison، انا مش لاحقتكم. Sorry مدام رولا بس في اسالك شيء. شو بدك نومينيلا؟ ليش قبلتوني اخر تكه؟ بس بحضر اجوبتي هلا تجاوبك، ما بدي فوت. ورصاص، sorry بس انه I'm young and successful و I'm Harvard graduate بس فرع الروشة، معقول تخلونا هيك على ال liste d'attente؟ انه رح ادق بال 40 رح صير طنط. مش انت هلا مش طنط؟ حبيبتي كثير بحبك. مستوعبتك ومستوعبة عقد التلفزيون اللي عندك، خذوا اي star من هون او من برا، مين هلا اكثر شيء؟ اعطوني اسم، حيلا اسم حدا من الناس اللي بيطلعوا، اعطوني اسم. ورصاص. ليدي جاجا. Sorry مدام رولا بس بيقولوا انه اصلا لبنانية، اصل اسمها ليدي زعزع. نومينيلا، نومينيلا مضيتك وفهمتك، ما بدي سياسة بالأكاديمية، كيف يعني؟ بس متخيلين ليدي جاجا هون؟ شو حقها ليدي جاجا؟ اطلبوا لي اياها تيجي تعمل éval. Galliano, no, no, Valentino, no, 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 Cavallini, designers, no offense. Walk, walk, fashion, baby, work it, move that crazy. Iron, iron, fashion icon, burn it, naked, like. I hate fashion TV. Oh, oh, I trust the people. Designers, no offense. حلو، برافو، شابو. بتقول كلام اغنيتها iron iron fashion icon، اشلحي كبي البسي غيره. الله، كلام حلو. عندها شيء هالهرج والمرج، هيدا لفتني. انا راسي.